مرحبا، كيف حالكم يا جماعة؟ شو أخباركم؟ إن شاء الله تكونوا بخير. المهم ببدأ الفيديو لحالي اليوم لأنه لا مش مقلب زي ما فكرتوا، رح نعمل لدينا مفاجأة مع بعض زي ما شفتوا في العنوان. بصراحة إلي يومين غايب عنكم، مشغول يعني بضيعش وقت والله انتوا عارفين وهيك، فكنت بجهز شوية أغراض لدينا وهدايا وشغلات، ما مش هدايا يعني على فكرة يعني، بس كيف لا هم هدايا مش عارف كيف. لما تشوفوا الفيديو حتفهموا الموضوع ايش بقصد. المهم انا قاعد في البيت هان لحالي، كان عندي شاب صاحبي كنت بضبضب انا وياه في الاشياء، قلت تعالوا خذوا فكرة هان والله. عبينا هاي الاشياء كلها في الصندوق وعبينا هان في اكياس، حاولت اغلف اللي بقدر اغلفه، ما لقيت تغليف هدايا، تغلبت كثير والدنيا ليل المشكلة، ولفلفت على كذا محل وعلى كذا مكتبه ومش عارف وين اروح. طبعا بالمناسبة فاتن اللي بتصور لي، اهلا فاتن. اهلا فيك يا باشا. المهم دينا حاليا عند مش جودي قاعدة، فانا قلت لها انه عندي صاحبه ما بتعرف انه روح، انا نزلته قبل شوي وروح بعد ما خلصنا، بعدين حكيت فاتن قلت لها تعالي ساعديني عشان نعمل مفاجاة لدينا. انا كده حنروح نزعق عليها ونيجي نفتح الهدايا هديه هديه، او هم اللي مش عارف يعني، بس تيجي دينا بنشوف اذا هم هدايا ولا لا. تعال نزعق عليها، تعالي تعالي بدي موضوع. ايش في بتقول لي؟ مين عزمك؟ انت نديتني. والله مين عزمك؟ افتح. ايش بدك جاي؟ ايش بتسوي؟ ايش تشتغلي؟ اروح. ليه ما بتحكي؟ سر. عمال نروح؟ عمال نروح. Hi فاتن. Hi. تعالي تعالي مفاجأة، تعالي. شو في؟ عاملين لك مفاجأة. هنا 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 هنا، ايه لا مش على الكنبة، على الكنبة. يا الله بس اشتغلنا في المقالب. بس بس اقعدي بس بس اشتغلنا مقالب. مش مقلب، زيحي زيحي كمان شوي كمان شوي كمان شوي كمان شوي، بس اقعدي بس اقعدي بس اقعدي بس اقعدي والله في شيء، بس اقعدي. طب ابعدي ده. اقعدي اقعدي هدايا هدايا هدايا، اقعدي اقعدي هدايا. ثاني يا باسل. ايش اللي ثاني؟ ثاني؟ هدايا. ابو ال 150 هدية. 200 هدية. المرة هاي 200؟ 200 هدية. حبيت حبيت حبيت. جماعة اليوم تحسوا هذا الفيديو تخصص باسم خلص. 200 هدية جايب لدينا قبل ما تفتحيهم، 200 هدية، إذا بدك تعديهم بنعدهم قطعة قطعة مع بعض. لا مش ضروري، هم مش ضروري خلص. هم بيعدوا، أنا مش حكون فاضية عادي. تمام رح نبلش نفتح حلقة في هاي الأشياء. بس أنت ايش وين أنا عشان مش عارفة. لا بدي أفتحها، تعالي نحط هذه لهيك. لا لا أنت انت والله ما تقلها، حسي جربي اسحبيها. كيف عملت هيك؟ مش كان عندي صاحبي قبل شوية كنا أنا وهي بنتشغل بنلفلف مش عارف شو هو. Okay ثقيلة كثير بصراحة هي جد جد. هيك نبعد بس الكرتون. ايش هو؟ سيبي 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 اللي هناك، سيبي اللي هناك، خليك أول حاجة بعدين نروح هناك. Okay لازم منها، خلينا على اللي هان هالقيت بعدين نروح على اللي هناك. يلا يا نبلش. بلشي من هنا. لا في داش في أشياء مبينة. بدنا نطلعها. Okay. هاي سلة للمطبخ. للمطبخ؟ لا. لا. للمطبخ؟ لا. للمطبخ؟ لا. ها. لا. هدول غير دينا لكن استنى شوي، هدول بتعتبريهم هدايا ولا عادي ولا كيف؟ هدول احلى هدايا في الحياة. والله والله احلى هدايا في الحياة ممكن تنجاب لست بيت. كان مفترض انا ودينا نروح انا وياها بكره، للاسف عشان دائما بعمل فيها هيك، بدك كل ما بدنا نجهز مطبخ بروح بجيب لي زي هيك هدايا. بس اسمعي بس اسمعي، طب افرض انا في بالي شغلات معينة بدي اجيبها. لك كم يوم بتلفلف في السوق وبقول لك شو رايك في هذا وشو رايك في هذا، وبنرجع ناخذ هذا وبنرجعش ناخذ هذا. انت عشان هيك كنت تلفلف. ها شو بتفكري انت؟ وانا اللي كنت معصبة يخليني مش راضية أشتري. وبالاخر يحكي لي خلص بنلف وبنرجع. بنرجع بعدين. وانا عصبت بالاخر قلت له والله ما انا شاريه حاجة. المهم في شغلات غيرت فيها في الالوان، في شغلات لعبت فيها لحالي على كيفي، يعني شوية اشياءات يعني جبتها على كيفي. ما علينا. فشوفي انت اللي بيعجبك. هاي قطاعه. قلت لك اكبر من اللي انت ايش كنت بدك اياها عشان تعرفي كيف. عاد انا كنت حابة الاصغر عشان المساحات عندي صغيرة، فالاصغر احسن. عجبك هذه؟ حلوة حلوة والله حلوة، سلمي. والله حلوة والله حلوة. برجعها والله عادي. سلم ايديك. شو هذا؟ Okay ما لقيت ورق تغليف هدايا، لقيت بس على قد اللي في الوجه. تغليف بس على فكرة والله تعبت عبد ما جبت، عرفت اجيب شيء اغلف فيه والف فيه الشغلات. يعني هو مبين انه متعوب عليه الصراحة. Okay اجيب لك ثواني، اجيب لك المقص. بس كثير حبيت، اعمل لي هيك كل اسبوع. انت شفت حاجة لسه؟ حتى هيك نفسيتي كانت في الارض وطلعت هيك مرة واحدة. ايش بتتوقعي شو هان فيه؟ صحون. شو اللون طيب تتوقعي؟ مش عارفة. اضربي لك لون. ازرق. تعال نفتح ونشوف، إذا طلع أزرق إيش بدك؟ إيش بدك؟ إيش بدك أجيب لك؟ لا إيش بدك أجيب لك إذا طلع أزرق؟ 10 شيكل. ماشي. يلا. لفيتهم كثير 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 والله، لفيتهم هنا، خلصت لفت ال 30 عليها. اللف وهيك بعدين قاعد بتقزقز فيه. معلش عشان ايش؟ عشان تنمغص فيها وبتتحمس وهي قاعدة تفتح فيهم. اشوف اللون. والله ملفلف لفلفة بذمة وضمير. ايش اسود؟ مش مبين؟ اسود. اسود. مش مبين حتى الان؟ اخضر. خدعي كله، تعالوا شوفوا كيف يا جماعة مبين من هنا كيف؟ اسود. مبين من فوق طبقتين، مبين لون اخضر. هنا ازرق وهنا مش. من فوق طبقتين مبين لونه اسود كمان. اخضر. راح ال 10 شيكل. راح ال 10 بس اللون فخم صراحة يعني. دينا كانت حابة كثير اللون الاخضر من ايام واحنا ما كنا في تركيا، كانت على فكرة حابة اغير الصحون اللي عندي واجيب صحون خضر، حابة اغير الصحون اللي عندي واجيب صحون خضر. كثير حلوين. فالمره هاي لما راحت عجبها اللون الازرق، بس انا قلت لا، كانت عن جد هي والله عجبها اللون الازرق في المحلات واحنا بنلفلف. انا عشان هيك اتوقعت انه يكون ازرق، عشان عجبني. بس انا تذكرت انه دينا كانت اصلا حابة اللون الاخضر من واحنا في تركيا. بالك؟ لا حابة اللون الاخضر. okay هاي مقلايه. لا يا دينا. بس والله طب شو لونها؟ طب شو لونها؟ بعرفش. ها شفتي عاد؟ تعال نفتح المقلايه ونشوف ايش لونها. ايش في بالراحة؟ معي شوية. بني. حلو اللون، حلو اللون. مش بني، البني حسيت موديله بروح، او انه يعني الكل عنده بني، بس احنا ايش حبيت اغير واجيب لدينا لون سكري اللي هو بيج هيك. هيك كمان واحد. طاقم مع بعض، حجمهم كثير هذول. قديش حجمهم كثير؟ قديش حقهم؟ مش عارف بس كثير، ملايين. حرام شكله جايب كثير شغلات. والله يا دينا اقسم بالله الكرتونه عمال والله بدي ازيحها مش قادر ازيحها، كثير كثير ثقيلة. هذول طاقم مع بعض اثنين. حبيت حبيت ادائك. امسك وحطي هذول على جنب. هذه اخر شيء كانت، كيف طلعتيها من تحت؟ طب هو ايش دخل الكهرباء؟ بقيت عارفه انه انت لا انه كنت اصور انا بجلتن لهم هاي الاشياءات وهيك. انت بس بتجلتن، بس كانت الكهرباء فاصلة. لا لا وانا بجلتن فيهم هيك. هاي للحمام اكيد صح؟ لعسل. او اذا بدك تحطيها عند الباب عادي، لانه السجادة اصلا فيها سكري وبيج ورمادي وسكن عادي، وين ما بتحبي بتحطيها عادي زي ما بدك. جبت لك اللي فتحنا في تركيا من هذيك، هذه غير مختلفة. لا حلوة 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 هذه. ها حلوة. تغيير قلت؟ تغيير حلو. المهم تعال نشوف اللي هان. أحلى شيء إنه جايبها شفاف، يعني بتزبط مع المطبخ. حلو. شوفي هذول يلا. طبعا يا جماعة لسه الصندوق، فرجينا فاتن بالله قديش طول الصندوق من تحت. هاي الصندوق شايفين هذا كله معبى من جوا، تعبايه كان لحد هانا. هدول الصحون. صحون؟ دينا بتعرف تفتح لحالك ولا بلزمك المقص؟ لا. بلزمش؟ ماشي okay تمام. هات التعزيز. مقص على جانب. اساعدك؟ مرمى بس بساعدك، انت كنت حاسه انه بساعدش عشان انت كنت، انا كنت اقصقص لك. طيب اثنين، واحد الي وواحد له. ماشي نشوف الصحون اللي بعد. طب فاتن دي بذكر في نفسي. على فكرة، على فكرة أنا عندي صحون زي هيك كثير كنت أعمل أيام الطبخات والأشياء يعني. طبعا يا جماعة فاتن أختي عندها قناة تطبخ عليها، بتعمل لها أكلات وهيك، رح ترجع تنزل عليها فيديوهات، لها فترة غايبة هي. رح نحط لكم رابط القناة تحت، تروحوا تشتركوا فيها وبتتابعوا عليها، بتعمل أكلات وطبخات وحاجات حلوة وزاكية. إن شاء الله الأيام اللي جاية حخليها تطبخ لنا كثير. هعزمك على أكلة. حخليها تطبخ لنا كثير الأيام اللي جاية. بتعمل أكلات وبتعزم عليها على فكرة. هعزمك على اكل ان شاء الله. الي زمان موقفه عن الطبخات والاكلات. اسمع شجعوها ترجع تصور عشان تعزمنا على اكلات زاكية. بس نرجع من السفر، وين الاكلات الزاكية؟ وين الاشياء الزاكية؟ وين الاشياء كنا نشوفها يا فاتن على اليوتيوب؟ هذا يا دينا عشان ايش جبتوا هذا؟ طبعا هذا يا جماعة الحاجات اصلا يعني هاي الشغلات انا اللي مختارها، فمش مش كل شيء دينا كانت شايفاه من قبل. هذا نفس الاخضر بس ابيض. لا حلوين. بقول لك هذا ليش جبت لك عشان تعملي لنا بكره مثلا كبسة، تعملي لنا فته، وتحط لنا اياها في الصينية هذه. وهذه للفواكه، بعد ما نخلص تعبينا اياها فواكه. حلو. وفي صرت لك واحد ثاني للفواكه عندك حتشوفيه برضه. حلو كثير. هذا تصفط على جنب هنا. حبيت أداؤه رائع جدا. يلا بخطط قبل ما اشتري، بعرف ايش بشتري وبخطط. يا ربي متقلوه. هذا صحون، تعال نشوف. ثقيل. مغبرين طبعا عشان كانوا معروضين عرض، ف اخذهم العروض؟ لا والله كانوا معروضين مصفطين، عشان هيك مغبرين. كانوا معروضين عرض. عارضين عرض في المحل، يعني محطوطين في المحل. هدول كثير حلوين للسلطة وللاندومي برضه بينفعوا. وجبت لك كمان الشكل هذا التحزيزه، شايفه كيف؟ للتقديم. قلت لك ايش زي هيك. ليه حاطط النمر؟ ايش النمر؟ عشان تعرف بكم حقه. هدول حلوين للتقديم للصحونات. لا جايب 4 منهم بس؟ فكرتهم 6. مع انه المفروض 6. انا فكرتهم 6. حافظ من ايام تركيا. عشان كنا في تركيا نجيب 4 أو 2 عشان كنا انا ودينا لحالنا، بس هان يعني انتوا عارفين يعني العيلة لا هو انا ناسي انه خلص تعود، عشان لما كنا في تركيا كنا نجيب 2 4 صحون، يا 4 يا 2، يعني نادر لما كنا نجيب 6 صحون مع بعض، فعادي بكره برجع بجيب. حلو الشكل هذا مثلا للطبيخ بازيلا. ايوه للطبيخ عشان حنطبخ كثير الايام اللي جاية. ملوخية. حنطبخ كثير الايام اللي جاية، الفترة اللي فاتت كلها كانت جاهز والوضع صعب كثير. ليش طب هيك عامل فيها؟ والله لو خليتهم عشان تتمرمط شوية تحس يعني انا لي يومين بلفلف وبروح وباجي، يعني شوي انا لي يومين بلفلف وبنقي وبختار. بختار وبحمل وبشتري هدول صحون بدك تيجي على الجاهز تفتح للزيتون او للشوربه او شغلات زي كتير بس هم حلو. حلوين للشوربه على فكرة. هدول حلوين للشوربة. للشوربه صح؟ شايف؟ انا جبتهم على اساس انه الشوربة. جبتهم على اساس انه لا، للشوربة. للزيتون، للزيت، بعدين يعني الشوربة بيجيب واحد 6. للفلفل، مش عارف هم في هيهم، في منهم باقي يا اختي هيهم. 6 هم؟ هيهم. فكرت ايش 3. فتحت حاجة ثانية انت؟ عم ما بضيعش وقت، انا بفكر معي وقت كثير اضيع. ارجع حط لي كام هدول زي ما هم ولا تفتحيهم عشان احنا اتاكد قاعدين انهم نحكي 6. وهي بتضيعش وقت. يلا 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 يلا. عندك معها. شد شد شد. هي إذا انكسرت، فيها. المشكلة انه تغليفك هذا. بس بدي اخلص عشان قلت بلاش عندنا دينا تطلع وتصير تجايب الاغراض على البيت، فبلاش دينا تطلع وتشوفهم، لا خلينا نخلص قبل ما تيجي. ازازة مية. ازازة هذه ولا مية. شو؟ كثير حلوة. كيف والله؟ كثير حلوة. كنت اجيب لي في منها لون عسلي بس قلت لا انه عشان الثلاجة لونها رمادي وهيك عجبتني فما ينفعش انه نحط لها عسلي، احلى شفاف. عجبتني كثير. هي الثانية. طب في كمان؟ في لسه كمان 4 غيرها. يا ايه 6؟ 6 مش عاجبينك؟ لا كثار. يا كتار؟ راجل. طب خلص دوري باقي لكم شوفيهم. طب نشوف اللي هان. ايه؟ نضحك عليها. نسي اضحك عليك، انا عمري ضحكت عليك. في هون كمان صحون، بس جايب محل صحون كامل. تعال نفتح هذول. بده يريح حاله. خدعتك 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 خدعتك. هي كمان لا تحكي فيش بس هدول. إيه. واو. 3 3 6. هدول كثير. يعني حسب حسابنا. إيه لا يا فاتن. عاملين حسابي كمان. مالك؟ هاي يلا شوف اللي بعده. هون يا فاتن. استنوا قاعدين شو؟ هي نفسهم نفسهم. اوه طقم كامل واخيرا لاول مرة في الحياة 6 صحون كاملين. بس 6 من الصغار؟ 6. 6 من الصغار. هلا ايش بدها؟ ايش بدها اكثر من 6؟ ايش بدنا اياهم؟ ممتاز يا فاتن. طب والكبار؟ اول مرة في حياتي يجيب لي صحون 6. اذا بنلاقي يا اختي تحت كمان 3 بيكونوا 6، ما لقيناش كمان 3 بيكونوا 3 بس. كمان 3 مش عارف دوري. بس هم اكبر اصلا، هدول للتقديم عشان هيك بيكونوا. هتلاقي يا اختي للرز 6. مثلا، للفواكه، بس للشغلات هدول هاي يعني، اما مش يعني كويسين 3 لو اي لا، لو لقيتي كمان 3 هيك لقيتي، ما لقيتيش خلاص. الله. هذه زي اللي كانت دينا حرام اشترت واحدة زي هاي، طلبتها من النت واحنا في تركيا قبل ما نيجي عرضت لهم اياها على بفترة. قناتي، كان قبل بفترة كانت جايباها وما لحقت تفرح عليها. ما استخدمتها بالمرة. والله بالمرة نهائياً. هي، فجبت لها واحدة هان قلت عشان ايش حرام يعني وهيك تنفس عليها. عشان تعرفي كيف. امسكي. ملقط من الذهب. الله. ملقط من الله. الذهب، طلع كيف ملقط ذهب. الله. ذهب. حلو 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 حلو. في طقم معه على فكرة لسه. اللي بعده. في طقم معه. في طقم. يعني في زيه كمان؟ لا في طقم، بس دوري انت. ايوه 1 2. شواك كبار وشواك صغار. حديد عادي. لانه شفت في شيء ثاني هان. طب اشمعنى جايبه بس مفضي؟ هاي ذهبي كمان جايب. تغيير يا فاتن مالك، بجيبش اي حاجة جايب انا. معالق ذهبي كمان. طفت الكاميرا معنا. المهم وصلنا لعند الشواك كبار وشواك صغار ومعالق صغار. خلصناش لسه. فضة زي هيك، وجايب ذهبي معالق كبار. المهم انا معالق بسأل صغار. انا بسأل وين الذهبي؟ مش جايب ذهبي؟ لا. ايوه يا اختي مالك، طلع حتى معالق للشاي. بوظة. بوظة هدول؟ بحياة الله مش للشاي. والله انا كنت مفكرهم معالق شاي. يمكن معالق شاي ولا مفكرهم معالق بوظة. لا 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 مش عارف، هذه نفس اللون اللي كانت عندنا في تركيا صح؟ لا. انت بس ما عرفت شو اسمها هذه؟ هاي لا شو اسمها؟ مغرفة. شو اسمها؟ معلقة او مغرفة. لا اسمها spatula. Spatula؟ Spatula. لا اله الا الله. خذي خذي spatula، خذي. حط ال spatula معروفة spatula. خذي spatula بصير الشوبة، خذي. لا اله الا الله. والله ما بتعرف اسمها. لا والله يا فاتن ما بعرف اسمها. أول مرة أسمع هذا الاسم في حياتي. تعال نخلص من الصحون عشان نخش على الشغلات الثقيلة. في ايه؟ في شغلات محترمة. خلصنا تقريبا. لسه حس ارفع، إذا بتقدر ترفعيه ارفعيه. إذا بتقدر ترفعيه ارفعيه. يا في كثير شيء، في غويطة الكرتون. الكرتون طالع مالك. والله في كثير شغلات. إذا بتقدر ترفعيه ارفعيه، امسكي لسه. خلينا نخلص. لا يا دين هذا للعيد، هذا العيد عشان بكره جايين لحمه كثير على العيد. سكينة. Okay تعال نفتح هذا، تخيل تلاقيني جايب لك طقم ثالث لونه ازرق. ياي حتحقق لي حلم حياتي، شفت ابيض قلت لك. هذا صحن للفواكه. كان قلبي حاسس انه هذا دينا بتعيش تعبينا تفاح مع موز مع فراوله، وعندها نزلة المانجا بتعبي لنا اياها مانجا. Wow. ودائما بدي الاقيها على الطاولة. ماشي؟ ان شاء الله. ان شاء الله. حطها على الطاولة من هالقد. احلام اخضر. هدول لايش يعني بينفعوا؟ كثير حبيت هدول بينفعوا، اقول لك لايش يا دينا. هدول بينفعوا مثلا على السفرة يا باسم. حلويات. السلطات. لا نخش على الشغلات الثقيلة. يلا يلا. اول شغله من اللي اتقال سكاكين. سكاكين. اللي اللي بعده فنجانات. فنجانات هدول للقهوة. اشوف شكلهم من جوا، عندي فضول. لازم شفاف جايبهم؟ للاسف. شو هذا؟ مش شفاف. فناجين قهوة هذه دينا. wow. اي ورمة. cute. شوفوا كيف شكل الفنجان كتير cute. يلا اللي بعده. شوف اللي بعده يلا. اوبا. بسم الله. بايركسات. بايركسات مربعين. حبيت انه باسم هاي المرة جايب لي بايركسات مربعة لانه في تركيا كنا جايبين البيضاوي والمدور. والمدور، فهدول- دينا كيفت عليهم متأكد. لأنه هي من زمان كانت حابة كثير انبسطت المربع. انه مربع. بس بقى نعمل حلويات. هدول صحون للمكسرات. كثير حلو. هدول للعيد، مش لهالقيت، بدنا نخبيهم للعيد. والله حلو كثير. للعيد هدول. عجب. برافو باسم. جاب لك للعيد من هالقد. برافو. قرب العيد والله. دايم مش دايم، قديش دايم للعيد؟ يمكن 18 يوم. في مشتريات للعيد لسه، استنى. ايش فيه؟ استنى، مشتريات العيد قريبا في الاسواق. في دمار انا شايفه. انا بقول نلغي على السريع، فيش عيد اصلا، انا ناسي. خلونا نسكر على الموضوع، نشوف اللي بعده ونشوفكم على العيد ان شاء الله. wow. هذا يا دينا طقم احلامك. wow wow wow. هذا يا دينا طقم احلامك، تنكريش. ما شاء الله. طقم احلامك. wow. okay، بيجي معه واحد كبير وستة صغار. كنت فاكرة ستة كبار وستة صغار. كنت فاكرة لا كله نفس هذا. لا هذا بس هو الكبير، مش عارف صراحة. يعني هو هيك بس بيجي الطقم. واحد؟ هو هيك بيجي الطقم مع ستة صغار. بس ستة صغار هيك. نفسه والله، نفس الحاجة، مش حخبي عليك. لا بدي اشوف. مش حخبي عليك والله، ما انا مخبي عليك. كثير بجنن بجنن. خلص خلص والله انا بضحك خليهم عليك. برا. ليش تصفطيها؟ بدي اصور فيديو على قناتي، بدي اكمل هذا الفيديو ان شاء الله. بدي اصور فيديو على قناتي انه نرتب كل هاي الاغراض مع بعض. خلي رابط قناتي تحت في صندوق الوصف، استنوني في الفيديو الجاي ان شاء الله. اعلانات. هدايا واعلانات انسى. شايفه رسمه مغارف، مغرفات. بسم الله. الله. شايفه من ابو ايد، هذا من ابو ايد. بسيم. ايه مش عاجبك شكله حلو زي اللي كانوا عند امي زمان قبل 15 سنة. بعدين تتذكرين كان عند امي زيهم زي قبل 20 سنة تقريبا. هذا حاخده. انت بتشوف هذا هذا الكرتون حاخده لكن مش أبدله، الواقع. مش مجال. بس مش اسم المحل عشان بقدرش احكي لك. لازم اروح ابدله هذا، حتى ما عنديش فضول افتحه. طب شوفي الرسمة اللي برا، شوفوا كيف ورد. surprise. غير غير. ايش هذا؟ مصفاية هدية. هاي شو جايبها؟ هذه مصفاية هدية. حلوة حلوة. امسكي. يا انصدمت صراحة، ما كنتش متوقعة هيك. تعالي تعالي نرفع هدول هذا اللي عليهم مخرب شكلهم. هاي شكلهم. على الكرتونة مرسوم انه هدول موردين، هدول الابيض. كثير حلو. نفرجيكم اياه ان شاء الله لما نحطه على مكانه. فيديو قناتي. اللي بعده يا رب. كاسات عصير. شكلهم كيف؟ الحجم perfect. في منهم كمان 6، عشان لما يجيك ضيوف كثير بدك 12 وحده منهم. لا شاطر. عشان لما يجيك ضيوف كثير. شوف اللي بعده يلا. والله بس انك عن جد مزوق. خلونا نشوف اللي بعده يلا. ايش هذا؟ ايش هذا؟ ولا انا عرفت انت. من الرسمة بعرف كل شيء انا. بس اول ما تجوزنا كان عندنا زيهم. والله. والله قبل 4 سنين هدول كان عندنا زيهم. والله العظيم. ممكن. كثير حلو. مش عارف، ما ركزتش. يا الله حسيت هيك ذكريات رجعت. في منهم 3 قطع، الحجم الكبير، الاصغر، الاصغر، هذا الحجم الوسط. صراحة قد ما نزلوا غلايات في السوق ما شفتش احلى منهم. كيف العومة هان؟ اصبري فرجيني، اصبري. كيف وردي تطلع خيبتي. معلش معلش، كل واحد رتبه على قناتي في اليوتيوب، هي تحت صندوق الوصف. اعمل اعلانات، اعمل اعلانات. ايوه اللي بيروح يجي يشترك يا ويلو مني. اللي بعده يلا. ضايل بس كرتونتين. يا ربي هدول كاسات مية كثير. كاسات مية وكاسات عصير على فكرة برضه. حبيت انه الفناجين وكاسات العصير وكاسات المية نفس الاشي. وكمان في لسه كمان شغله على فكرة، حاولت ان انا اجيب لك كل الطقوم تكون نفس بعض. كثير حلو. يعني اذا لاحظت مثلا الملقط جبته ذهبي، وطقم المغارب جبته ذهبي. حلو على فكرة. الصحون اغلبهم جبت يعني طقم اسود وطقم ابيض، طقم اخضر وطقم ابيض. حاولت انا اجيب لك انه كله يكون نفس الشغلة، ما يكون عندك كوكتيل، يعني كل حاجة يكون منها اشي. ف حلو كثير كثير. حاولنا احنا. يلا نشوف اللي بعده. ايوه يلا. براد شاي. والله اقسم بالله مش متخطي ولا شغله في المطبخ. مالك دينا؟ بس هو الزلمة كان يحكي لك جيب هيك وجيب هيك، ولا انت لحالك؟ انا بجيب كل شيء لحالي دينا. عنده خبره، مجهز مطبخين 3. مش راضيين يخلصوا، تعبت. بتاخذ الكرتونة يا دينا. كاسات شاي نفس الاشي. نفس اللون كله. دينا كاسات الشاي كانوا 12. كثير حلو، فيها كمان واحدة زيها. بتحكي كان في 12 كاسة، ليش 6 ما موجودين؟ في كمان زيها. هاي آخر علبة بالصندوق. خلص الصندوق. ايش تتوقعي فيها؟ شوفي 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 من وين جايبها. برواز. هي من عند بابا. احزري شو فيها. مش عارفة. أنا شو اي من هون بتفتح. الله. كيف؟ صينية زي عند ماما، عندها زيها. إيه للقهوة، لفنجانين قهوة، هاي لا استخدام لنا يعني للبيت. فنجانين قهوة في إلها ايدين هيهم. يلا okay هذيك الكيس خليه. هذول طناجر واضحين. ايش في؟ مالك حضنت الطنجرة؟ من لو شفتهم. هذا الطنجرة. امسك امسك. طب بدي اشوف انا الثاني معاك. انا شفته يا باسم. بتأكد هو ولا مش هو؟ لا يا نفس هاي صح؟ wow. نفس الشغلة او قريبه منها. مكلف حاله. لا هدول جبت لك اياهم انه للمقالي وهيك شغلات، هاد للحاجات الايش بس الطبايخ والشغلات. قصدك هدلك عمليين للاستعمال اليومي. يعني هاد للطبايخ للشغلات اللي بس كثير حلو. هاد الشغلات الراقية. بس هذا على فكرة نفس اللون صح؟ نفس الشغلة. تقريبا نفس الشيء. نفس الحاجة، حاولت ان انا اجيب لك اياهم كلهم نفس الشغلة. حبيت. تعال نشوف اللي بعده. من تحت تحت تفتح. ايه وقعت. هاي الطنجرة اتوقع اصغر وحدة هاي. اعتقد هذا الطناجر فيش منها في كل غزة. بس عنا؟ بس عنا احنا. يا لطيف، جابوا طقم واحد. بس إلنا الطقم هذا. حتى على لون شال. wow. على فكرة جد بحكي قد ما لفينا، ثاني شوي كم محل لفيتي معايا في المحلات الايام اللي فاتت؟ صراحة لما لفيت ما شفتش زي. قطعت الكهرباء فقطعنا عنكم شوية، فحنرجع نكمل هلا. هاي شكل الطنجرة الصغيرة، كثير حبيت. خلصنا على فكرة، مش ضايل حاجة. فمتوقع لسه في اشياء انت؟ ايش؟ هيو هنا. هدول بحكي انه هدول موجود. في كمان كيس هيو. سيبيك هذا، لا هذا مش لنا، بدنا نرجعه. يلا. في كمان شغلة. نفس الشغلة بس والله حجم أكبر وحجم أكبر برضه. مش مشكلة، لازم نشوفهم نطمن عليهم. افتح هذه بس بدل ما انت قاعد لا شغلة ولا عاملة. بقول لها حجم أكبر نفس الشغلة، بقول بس افتح. wow الحجم. شوفي يا دينا هيك شغل كثير. لذيذ. هيك شغل كثير يا دينا. لون تو أنا كنت أحط على جنب. شغل كثير. اصبر اصبر فرجيها، بس فرجيها المتابعين. في مراية هون يا جماعة مع إضاءة. يعني في حال انزنقت في مراية أو ضوء أعمل عليه ال make up تبعي، فبجي على علبة البهارات. على فكرة هاي فيش غير منها قطعة واحدة. كثير حلوة. ما فيش حد مش موجود عند حد. مع كلام مش موجود عند حدا. برضه؟ آخر قطعة في البلد. توصاية؟ آخر قطعة في البلد هذه كلها. طب واللي قبل وين راحوا؟ ما حدش جابهم، في كان قطعة ثانية واخذوها ناس مش عارف مين هم، لو بعرف كان اخذتها منهم. اللي اخذها يطلع يكتب لي في التعليقات عشان نتشارك همومنا انا. هدول البهارات جماعة، مملحات وبهارات وهيك شغلات. كثير حلوين، كان هدايا كثير حلوين، ويسلموا ايديك باسم، شكرا كثير لك. ولو يا لينا. لو تعيدها كل يوم لو اخذتك معي كنت حتورطيني ونجيب قد هدول 50 مرة. انا شاكة بهذا الموضوع، عشان هيك بعمل لي صناديق هدايا وصير شو خايف اروح اجيب صندوقين بدل الصندوق. okay يا جماعة، بس لحد خلص فيديو اليوم. تعمل like لهذا الفيديو واستنوني على قناتي. مش مشتركين تروحوا تشتركوا في قناة دينا وبس. تصبحوا على خير، سلام.